8 صيادين في محافظة الحديدة اختفوا وانقطعت أخبارهم عن أسرهم منذ ما يزيد عن 4 أشهر. قصدوا البحر باحثين عن رزقهم المقسوم فيه وتاركين الوعود لعائلاتهم وأطفالهم بعودتهم عن قريب كعادتهم، لكنهم رغما عنهم أخلفوا الوعد وانقطعت أخبارهم بشكل تام عن عائلاتهم المكلومة، ولا شيء غير الدموع يستطيع أن يعبر عن حجم الوجع لفقدانهم ولعدم معرفة أسرهم إن كانوا على قيد الحياة أم أن أجسادهم قد استقرت هامدة في عمق البحر. حادثة لم تكن الأولى ولن تكون الأخيرة، فقد تكررت وحدثت حوادث مشابهة من قبل. زوجي راح البحر، راح أنا يعني جلسوا 8 أيام 10 أيام بالكثير، والقصة كامل. راحوا ما بيشتحنوا 4 شهور مفقودين، جابوا 2 مكاين وجابوا قلب حقهم. أولادي مفقودين علشان يرجعوا لأولادهم هذول ناس يقولوا مفقودين، ناس يقولوا توفوا، ناس يقولوا مسجونين، وناس يقولوا سيقولوا السودان، وسيقولوا الصومال، وسيقولوا إثيوبيا. ابني محمد صالح وسالم صالح باكو لون بحر لون 4 شهور ما اقوش عاد، لا ادري فيان معون اطفال ذاون يبكون يا منوش يكون يهبلون منوش يدملون يهبلون ذاون اطفال واحد مع خالته لا بدنه لا ندري بيتهم كيف لا في فطروا يتمطروا لا في بيتهم ولا سقف ولا حاجة الله لا ادري بون فيان ولا دار مش عندي لي هون لا وحدوها هون أطفالهم منهاش يكون يهبلون منهاش يصرف عليهم. أجيش أسمع عليهم أنا بس نفسي ترتاح، لا سمعت عليهم أبدا. أطفال ما ذنبون مساكين. اختفاء الصيادين وفقدانهم معاناة جديدة تضاف إلى رصيد المعاناة للصيادين اليمنيين وعائلاتهم، فبالإضافة إلى الوضع المعيشي الصعب وقلة ما يجنونه من مهنة الصيد، يأتي اختفاء هؤلاء الصيادين ليزيد من أعباء الحياة على عائلاتهم التي تصبح بلا عائل في مواجهة الجوع والتشرد والطرد من منازلهم لعدم استطاعتهم دفع الإيجارات. باكلون كل مرة يبوكوا يهبوا 10 أيام يأتوا 7 أيام يأتوا، وهذه المرة باكو ما أقوش لون 4 شهور. لا ندري ركن قلبه مقلوبة بين بحر، قلبه الذي غوصوا خرجوه من قلبه بين بحر وخزازين أصبوا بين بحر والأوادم ولا رقيوهن ولا حصلوهن. لا ندري إنهم ماتوا إنهم يعيشوا إنهم فين من بزون الذي يقولوا لي بزوهن والذي يقولوا والله عدريت يعني ماذا تعال معون أطفال مساكين ذول منوش يجيبلون منوش يصرف عليهم. أنا عجوزو رحم الله أنا بكذا على أطفال ما ذنبون. راح له 4 شهور لا ندري بهم شيئا، لا اتصالت ولا شيء، دحين نحاول بس نستنى. يقول حنا سمعتوا حنا مش مصدقين. أنا أم محمد وصالح هو اللي مفقودين هون ضرب شهر ولا أدري له فين دايرين وبين أخوته أيتام يشكون عليهم لهم مثنين. حين بيت حقون أذا في مطر يتمطر ولا مسكوا فابين شاش فوق غرفة حقون. أنا بكي على أطفال زمان بيت حقون لا في مطار لا في أي حاجة فوق الأطفال ذيلا. لا يا حبيبي مون يتحاول أبوه يجي يبطلون البيت حقون جيتي ولا أدري مون وين وجهوا فيها. الله يرضى عليكم تخبرونا عنهم يا عنهم. غاب 8 صيادين ورجع 9 وهو قاربهم، والذي وجد مقلوبا في المجرى المائي الدولي بعد 20 يوما من اختفائهم، ولم يتبقى لعائلاتهم سوى هذه الصور التي يرفعونها وهم يناشدون العالم بالبحث والكشف عن مصير الصيادين المفقودين، فلعلهم محجوزين في سجون إحدى الدول التي تمتلك سواحل على البحر الأحمر، أو عثر على جثثهم ليبقوا متمسكين بحبل الأمل بعودتهم، أو يسلموا أمرهم لله إن كانوا قد فارقوا الحياة ويرضون بقضاء الله وقدره.